طابة عم توصل لداريان تاونز، ديماريوس حلوة كثير التمريرة و basket لصالح داريان تاونز. 12 نقطة لتاونز. قد ايه عم يعمل damage بدفاع الأنطونية داريان تاونز. لاحظوا بال replay،